أيقتل سفير الإسلام وأنا حي؟ غدا ستعلم أوروبا عاقبة أمرها. جيوش جرارة تتحرك من أجل رجل واحد. رجل ما كانش مجرد شخص، بل هو الإسلام نفسه. المرأة اللي نادت ومعتصمة ما كانتش بتمثل نفسها، بل هي الإسلام نفسه. المسجد الأقصى اللي اتحرك ليه جيوش المسلمين تحت أعتى القادة العسكريين زي صلاح الدين الأيوبي، وسال عشانه الدماء والأرواح. ما كانش مجرد بناء من طوب، بل هو الإسلام نفسه. وده اللي أدركه السلطان سليمان القانوني. قبل ما نبدأ ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة والتعليق والإعجاب بالفيديو ومشاهدته للآخر عشان تدعمونا ننشر أكتر الأيام الجاية. 48 سنة قضاها السلطان سليمان القانوني على قمة السلطة في دولة الخلافة العثمانية، بلغ خلالها قمة درجات القوة والسلطان. قال عنه المؤرخ الألماني هالمر: كان هذا السلطان أشد خطراً علينا من صلاح الدين نفسه. في فترة حكمه اتسعت أرجاء الدولة بشكل ما حصلش قبل كده، وبسطت السلطنة على كتير من دول العالم في قاراته الثلاثة، وامتدت هيبتها فشملت العالم كله، وأصبحت سيدة العالم يخطب ودها الدول والممالك. وكانت القوة العظمى في زمان السلطان سليمان، وارتقت فيها النظم والقوانين اللي بتسير الحياة في دقة ونظام بدون ما تخالف الشريعة الإسلامية اللي حرص آل عثمان على احترامها والالتزام بيها. وارتقت فيها الفنون والآداب، وازدهرت العمارة والبناء. فهل تفتكر إن بداية حكم السلطان سليمان كانت بالقوة نفسها اللي دونت التاريخ كمجمل عن حياته؟ تعال نشوف مع بعض. القصة المرة دي بتبدأ مع تولي سليمان القانوني الحكم وهو شاب عنده 26 سنة بعد وفاة والده السلطان سليم الأول. وكانت الفتن والصراعات منتشرة داخل العاصمة، والتمردات والثورات خارجها، زي تمرد جنبرد الغزالي في الشام، وتمرد أحمد باشا الخائن في مصر. وكان أول حاجة عملها السلطان العثماني إنه وطد أركان حكمه وأرسل حملة للقضاء على التمرد والفتن في بلاد الشام. وكان من ضمن الرسل بهران جاووش، المبعوث الشخصي للسلطان العثماني لمملكة المجر، واللي كان رايح يجدد المعاهدات ويستلم أموال الجزية السنوية. ويدخل بهران جاووش على ملك المجر لويس الثاني اللي كان واخد قرار برفض تسليم الجزية، ظنا منه إن السلطان الشاب سلطان ضعيف. وبإشارة من لويس الثاني يتم خيانة العهد، وينقض حراس الملك على الرسول الأعزل، ويتم قطع راسه. وتوصل الأخبار لقصر السلطان العثماني، ويدخل الصدر الأعظم بيير محمد باشا بالأخبار على السلطان. وأول الأخبار هو القضاء على التمرد في بلاد الشام، وقدم له راس الخائن جنبرد الغزالي. والخبر الثاني وقف بيير محمد باشا وما قدرش ينطق، فأمر السلطان إنه يتكلم، فقال له إن الأخبار وصلت من المجر بإن الملك لويس الثاني قطع راس بهران جاووش. صدم السلطان العثماني واستشاط غضبه، وقام وقف وقال جملته الشهيرة اللي خلدها التاريخ: أيقتل سفير الإسلام وأنا حي؟ غدا ستعلم أوروبا عاقبة أمرها. وبدأ السلطان بالتجهيز والتخطيط لمعركة تكسر شوكة المجر، وأرسل الوفود للجزيرة العربية، وقام بشراء 30,000 جمل منها، واللي كانت مهمتها نقل المؤن والذخاير. ومن نهر الدانوب اشترى 10,000 عربة لنقل الشعير والطحين. ولك أن تتخيل من التجهيزات حجم الجيش العثماني، واللي وصلت أعداده في بعض المصادر ل250,000 جندي. استشار السلطان القادة والوزراء على وجهة الجيش، وكان في رأيين: أولهم الاتجاه لبودابست عاصمة المجر واللي حصلت فيها الواقعة، واللي كان يعتبر رأي غير واقعي. أما الرأي الثاني هو الاتجاه لأقوى قلعة في أوروبا، قلعة بلغراد، بوابة أوروبا الوسطى وحصن المسيحية. الحصن المنيع. بتظهر أهمية الموقع اللي بتقوم عليه بلغراد في القرن العاشر الهجري، في ذروة الحرب بين الدولة العثمانية والمجر اللي أنعشت الروح الصليبية في أوروبا من جديد. خلال القرن ده كانت بلغراد القلعة الحدودية للمجر، وأصبحت رمز يعني الكثير لكل أوروبا في صموده أو سقوطه.
اللي يكفي إني أقول لك إن الدولة العثمانية اللي هزمت البيزنطيين والصرب والبلغار وسيطروا على شرق أوروبا فشلوا إنهم يكملوا فتوحاتهم بسبب المجر، وخصوصاً بلغراد اللي اتحصرت 3 مرات وكلهم فشلوا، أولهم على إيد مراد الثاني سنة 845 هجرياً. وقتها أعلن البابا إيجينيوس الرابع حملة صليبية ضد العثمانيين لطردوهم من أوروبا، وتوالت محاولات العثمانيين لفتحها. وعشان تبقى متخيل معايا صعوبة وحصانة المدينة، فخليني أقولك إن جغرافية المدينة هي جغرافية مدينة القسطنطينية، محاصرة بالماء من 3 جهات، وأسوارها المرتفعة اللي كانت أسوار متعددة سور ورا سور. حتى السلطان محمد الفاتح قاهر البيزنطيين وفاتح القسطنطينية عجز قدام تحصيناتها وأصيب إصابات خطيرة، ولما انسحب من قدامها قال: عسى أن يخرج الله من أحفادي من يفتح تلك المدينة على يديه. ونرجع للسلطان سليمان القانوني اللي أتم تجهيز الجيش وصمم على فتح بلغراد للاعتبارات السياسية والاستراتيجية والدينية، واستطاع بحنكته السياسية الكبيرة إنه يحيد القوى الأوروبية إنها تتدخل لإنقاذ بلغراد، زي دولة البندقية اللي كانت بتناقش معاهدة تجارية مع العثمانيين، واللي ما كانش من مصلحتها إنها تتدخل في حرب ضد العثمانيين لصالح المجر. أما الفاتيكان وملك بولندا فما لقوش المبرر للتدخل لمساندة بلغراد. حتى الفرنسيين نصحوا الملك المجري بعمل هدنة مع سليمان القانوني عشان يكسب الوقت. خرج السلطان العثماني على رأس الجيش، ووضع الوزير الأعظم بيير محمد باشا على رأس القادة مع الوزير مصطفى باشا وأحمد باشا بجانب خسرو بيك. وأصر السلطان سليمان القانوني على إن يوم خروجه بالجيش يكون يوم مشهود يشهدوا سفراء الدول الأجنبية في الدولة العثمانية، وكان الهدف من كده القيام بحرب نفسية ضد المجر وحرب نفسية تانية ضد الأوروبيين عشان حتى ما يفكروش إنهم يساعدوا بلغراد. وتنفيذاً للخطة اتجه الوزير أحمد باشا بجزء من الجيش تجاه مدينة شايتس اللي بتقع شمال بلغراد وضرب عليها الحصار. وخرج جزء آخر من جيش المسلمين تحت قيادة الصدر الأعظم بيير محمد باشا في اتجاه بلغراد لتضييق الخناق عليها. ويجي يوم 2 شعبان 927 هجرياً وتسقط مدينة شايتس في إيد المسلمين، وبأوامر من بيير محمد باشا تخرج مجموعة من الكتائب العثمانية تحت قيادة خسرو بيك واتجهوا لحصن أزمين القريب من بلغراد وحصروا المدينة لتأمين خطوط الإمداد. واللي سقطت بسهولة في إيد المسلمين. بعدها يتحرك السلطان سليمان بالجيش باتجاه مدينة شايتس ومنها لبلغراد في قلب أوروبا، وينصب خيمته بالقرب من قلعة أزمين. وبعد وضع خطة الحصار اتحرك الصدر الأعظم بيير محمد باشا وقواته وضرب الحصار على المدينة من ناحية الجنوب. وفي نفس الوقت قام الوزير مصطفى باشا بحصار المدينة من الشمال، واتجه أحمد باشا ببقية الجنود لحصار المدينة من الغرب. وأمر السلطان سليمان إن السفن والمراكب الحربية اللي كانت محمولة مع المؤن يتم تجهيزها وإنزالها في نهر الدانوب. واستطاعت السفن إنها تنقل المدافع العثمانية لجزيرة قريبة من بلغراد. وشن الجيش العثماني الهجوم، وبدأت المدافع العثمانية دك الحصون. وعلى مدار 7 أيام متواصلة الضرب كان مستمر. بعدها تنجح المدفعية إنها تخترق السور الأول من المدينة، وشن بعدها المسلمين الهجمات على المدينة عشان يتفاجئوا بأسوار أعلى وأكبر من المدينة ودفاع مستميت من الحامية. أصدر السلطان العثماني الأمر للمدافع بضرب الأسوار ثاني، وتم حفر خنادق تحت أسوار المدينة ووضع الجنود الألغام تحتها لتفجيرها. وعلى مر أسابيع من القصف العنيف بدأت دفاعات المدينة في الانهيار، ومعاها نسفت معنويات المقاتلين. ومن ذكاء السلطان سليمان القانوني إنه ضرب بسلاح فرق تسد
وقت ما منح الصرب داخل القلعة الأمان مقابل إنهم يتراجعوا عن القتال. وبالفعل سقطت قلعة بلغراد في 4 رمضان 927 هجرية، لكن استمرت المدينة في الصمود لحد ما اتفتحت بشكل كامل في 26 رمضان، وتعلن الحامية داخل المدينة استسلامها للمسلمين، وتدخل الجيوش المسلمة المدينة وبدأوا في استلامها، ولجأ الناس للبيوت والكنائس، وتسلم الحامية أسلحتها للمسلمين. وبعد ما أعطاهم السلطان الأمان بدأت الحامية تخرج من المدينة بكل هدوء وسلام. ومع أول جمعة يدخل السلطان سليمان القانوني المدينة ويصلي الجمعة بالمسلمين، وأعلن الأمان للجميع، وأعطى الأوامر إن أي حد من سكان المدينة عاوز يتجه لمدن المجر يتجه، ومحدش هيتعرض ليه بسوء، واللي عايز يقيم في المدينة تحت حكم المسلمين فليه الحماية والأمن وحرية العبادة. وأمر السلطان بإعادة إعمار المدينة، وأعطاهم 20,000 أوقية ذهب لاستخدامها في الإعمار. ونزل خبر سقوط بلغراد على ملوك أوروبا زي الصعقة، وانتشر معاه الرعب والخوف في قلوبهم، وعرفوا إنهم قدام سلطان من طراز فريد. فأرسل إليه ملك روسيا والبندقية وباقي ملوك أوروبا يهنوه بالفتح ويبعتوا له الجزية. وكان فتح بلغراد أصل لمجموعة أحداث درامية ضربت المجر، أبرزها معركة موهاكس واللي اتكلمنا عليها قبل كده، هتلاقيها في علامة الآي اللي فوق على الشمال. وموت الملك لويس الثاني، وفتح بودابست عاصمة المجر وضم ترانسلفانيا، وخوف البلاد المجاورة من مواجهة نفس المصير. وما ننساش نفكركم إزاي بلغراد ازدهرت خلال الحكم العثماني الطويل، وتحولت من قلعة لواحدة من أكبر مدن أوروبا الشرقية، ونشأت خارج القلعة مدينة جديدة ازدهرت ازدهار المدن الإسلامية، وشكلت نموذج حضاري متقدم بالنسبة لوسط أوروبا. وظلت بلغراد مدينة إسلامية لعدة قرون، ومن حيث الحركة العلمية فحولها المسلمين لواحدة من أعظم مدن أوروبا حضارياً في الوقت اللي أوروبا كانت بتعيش في ظلمات الجهل والتخلف. فتخيل الفاتحين المسلمين تعبوا قد إيه عشان يوصلوا لنا الدين ده بشكل سهل، وتخيل إحنا بنتعب قد إيه عشان نوصل لك التاريخ ده بشكل أسهل. فما تنساش تتعب معانا باللايك والشير، ولو كنت على اليوتيوب فدوس اشتراك وفعل الجرس، وقول لنا في الكومنتات حابب نتكلم عن إيه المرة الجاية. نشوفكم في فتح جديد. سلام.